واصلا انايا ما تيبغيني حتى شي واحد اصلا. علاش؟ سماك الله. سميتي عائشه. عائشه، عائشه، ما عمرك ما تزوجتي؟ عمرني اخويا ما تزوجت. دخلنا عليك بالله. والله عمرني ما تزوجت، واصلا انايا ما تيبغيني حتى شي واحد اصلا. علاش؟ حيت المعاقين محقورين في هذه البلاد، يعني الا كانت عندك شي اعاقه ما تيخطبك حتى شي واحد، ما تيبغيك حتى شي واحد، يعني بحال يعني فيك شي حاجه ناقصه ولا ما نعرف. معاقه؟ كيفاش معاقه؟ عندي شلل في رجليا، عي في رجليا، اما عادي. الله يشافيك. صح هذيك الرجل والرجل الاخرى مداير ما عندي السر فقيه، الله يرحمني الوالدين. الله يشافيك، الله يعافيك. امين امين امين، الله يحفظك. وها انت ديري النداء ديالك، ولا كان شي اخ علاش لا، راه كاينين الحمد لله الناس فيهم الخير. ديري النداء ديالك والناس راه غيدخلوا عندك وعلاش لا، الناس راه الحمد لله كاينين الناس اللي فيهم الخير. تفضلي. اش غادي نقول لك الفقيه، ما نقدر كاع ندير النداء ديالي والله. الله يحفظك. نعم. دابا غير يبداو يضحكوا عليا ولا شي حاجه، ما نقدرش. راك عارف الناس اللي معاقب بحال راه عندهم يعني اعاقه في شي حاجه، ما نقدر ندير حتى شي حاجه. شكون اللي غيضحك عليك؟ اللي المعاق هو اللي معاق هنا في عقله، المعاق هو اللي معاق في ايمانه، المعاق هو اللي معاق في افكاره، المعاق هو اللي معاق في قلبه. اما رجل ولا يد ولا هذا راه كاع حنا في الدنيا، اللي طلع لي في الدنيا طلب الله السلامه. شوف المعاق، الاعاقه اختي، الاعاقه هو اللي عند بنادم هنا في عقله. اما انت الحمد لله بخير وعلى خير، بالعكس الف واحد يتمناك. الحمد لله الحمد لله.